السلام عليكم خوتي خواتاتي محبين اثاث ثقه، كما عودناكم دائما بجديد. اليوم جبنا لكم هذا الصالون coquillage اللي خدمنا منه plusieurs couleurs. خدمنا la couleur اليوم تاعو في ال marron، نزيدو نوريوها لكم اللي صارت عليها الطلبيات بزاف. انا ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم، وكما كنت تكومونتيو لنا وتقولوا لنا la couleur، حنا باذن الله هذا من فضل ربي على كل حال. ان شاء الله جميع الطلبيات تاعكم ان شاء الله كاع نخدموها لكم. هذا حنا نخدموه بال antitache premier choix، الخدمة تاعو متقونه الله يبارك، و toujours ال matelas تاعو نخدموها بال D30، و toujours les pieds تاعو بال hêtre. حاجة من نوع رفيع، حاجة fort. خاوتي خواتاتي، هذا صالون coquillage toujours حنا نخدمو منو في 7 places. تحبوا 7 places تاعو نخدمو لكم 8 places 10 places على حسب الطلبيات تاعكم. حنا دائما السعر ان شاء الله ما نبدلوش، ما نزيد السلعة، حنا نبقاو دائما على الاسم تاعنا. كي نقولوا اثاث ثقه، اثاث ثقه 100% تخدم معكم طلبية واحدة. والسعر تاعو هذايا درناه ب 12800 برك. خاوتي واش نقول لكم، toujours تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد أمام مخبر تحاليل الدم، وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد، نحن الأصل والباقي تقليد.